وفين؟ أنا بحبك يا شادي. إيه؟ بحبك. ده فجأة كده يعني ولا إيه؟ لا مش فجأة، من ساعة ما كنت غيرانة من وأنت مع هيدا، كنت حاسة إن أنا مش قادرة أكون مع حد تاني غيرك، ولما قفشت نفسي كدابة وأنا بقنعك نبقى أصحاب. لا ما هو أنت لازم تكوني بتكدبي، مش احنا المفروض ان احنا متفقين نبقى اصحاب بس؟ اي حد هيحس اي حاجه ناحيه التاني كان المفروض يقول له. وانا بقول لك انا اهو بقول من الاول بقى، طالما انت حاسه كده من الاول كان المفروض تقوليه من الاول يا آية. مره واحد صاحبي قال لي انه بيحبني وانا كنت واضحه معاه، مرضتش ألعب بمشاعره وقلت له مش هينفع، فكذب هو كمان على نفسه وقال لي نبقى أصحاب كده، بقينا واحدة بواحدة. فلما ربنا استجاب لدعاء القديم وحبتيه كنت فاكرة طبعا إنه هيقول لك أنا كمان بحبك وبموت فيكي وعمري ما بطلت يوم أحبك، مش كده؟ لا مش كده. لا ما اكيد مش كده، عشان عمرها ما كانت كده. ايه انت بالنسبه لي صاحبتي، عمرك ما تكوني اي حاجه اكتر من كده. لما تراجعي نفسك وتعرفي انك كنت بتكدبي على نفسك لما قلتي انك بتحبيني، انت بس انت عايزه تشوفيني بحبك، عايزه تشوفيني العاشق الولهان وتقولي لا يا حبيبي لا، خليك مكانك، خليك في الفريند زون بتاعتك دي انت متعود عليها. انا اسفه يا شادي، اعتبرني ما قلتش حاجه. لا بس انت قلتي. الو هاي انجي. ايه اسمي؟ يلا انا جايه لك. باي باي باي. في مين في الاسم؟ سيبني يا شادي. طب ايه في ايه؟ طيب قولي لي. ما حصلش حاجه يا شادي، انزل. لا انا مش هنزل، انزل هفضل معاكي. انزل يا شادي. مش هسيبك، هفضل معاكي.